صباح الخير. الفيديو النهاردة هيكون عن تجربتي مع كرياتين بلس الأبيض. هو في منه ألوان تانية جولد وسيلفر. الجولد المفروض لما سألت عرفت انه هو للشعر اللي مش مصبوغ وهو علاج وفرد، والسيلفر علاج بس. طريقة استخدامه سهلة جدا. تغسلي شعرك بالشامبو اللي جاي معاه، هو بيجي معاه شامبو. تغسلي بيه شعرك كذا مرة، يعني في الغسلة الواحدة 3 مرات تغسليه وتشطفيه، وبعدين هتنشفيه كويس جدا بالسشوار لحد لما يبقى مفيهوش مية خالص، يبقى ناشف خالص. بعد كده هتقسمي شعرك يا اما زي اللي في الصورة كده، يا اما انا بقسمه من النص، بفرقه من النص نصين، ونص بعمله بتوكة استك عادي، والنص التاني بتوكة مشبك، وباخد خصلة خصلة من تحت لفوق اوزع عليها الكريم كله. بعد كده بسيبه شوية لما يبتدي ينشف، لان هو بيبقى مبلول نتيجة الكريم اللي انتي حطيتيه، بيبقى كأنه مبلول، فبسيبه تقريبا نص ساعة. وبعدين بعمله بالسشوار تاني، بنشفه سشوار يبقى هوا بس، ما تحطيش فيه فرشة ولا مشط ولا اي حاجة، بايدك كده. اهم حاجة تبقي لابسة جوانتي، وبايدك تعملي توزعي شعرك كده لحد لما تنشفيه بالسشوار كويس. وبعدين بتعملي بالبيبيليس. برضو بتقسمي تاني نفس التقسيمة بتاعة الشعر، وخصلة خصلة، تاخدي خصلات رفيعة وتعملي بالبيبيليس حوالي 4 مرات تقريبا. تعيدي على شعرك لحد لما تحسي ان هو بطل يطلع دخان. هو كده كده الدخان بتاعه قليل قوي. بسيبه بعد كده نص ساعة تقريبا، ومفروض ده اللي مكتوب على العلبة، نص ساعة، وبعدين بتغسليه وتنشفيه. لكن عشان تاخدي نتيجة احسن خليه تاني يوم، او يعني يبقى على شعرك تقريبا يومين، وتحاولي كل يوم تعيدي على شعرك بالبيبيليس عشان تاخدي نتيجة احسن. لانه انا جربته تقريبا دي 3 او 4 مرة اشتريه، ونفس المنتج هو جربت ان انا اغسله بعد نص ساعة، وجربت ان انا اسيبه على شعري يومين. كان النتيجة الاحلى كانت لما بسيبه اكتر. هو الكرياتين ده ايطالي، ومن اهم مميزاته بالنسبة لي يعني، واكيد بالنسبة لناس كتير، ان هو ملوش الريحة القوية بتاعة الكرياتين اللي بيحرق قوي ده في العين، وتلاقي بيعمل حرقان في العين ودموع رهيبة وكحة، وبيحرق في الزور، وبتبقى حاجة صعبة قوي بصراحة. ده ملوش ريحة خالص، ما بيطلعش ريحة، يعني عنده ريحة كده تشميها، ريحة خفيفة قوي قوي من بعيد، مش مؤثرة خالص. شبه ريحة الخل ممكن شوية كده، لكن ريحة بسيطة قوي قوي، مش مؤثرة، ولا هتدمعي ولا هتكحي ولا اي حاجة خالص. وهو ما فيهوش فورمالدهايد، فدي حاجة برضو من المميزات بتاعته، ان هو ما فيهوش فورمالدهايد. وزي ما قلت هو ايطالي. والعبوة دي 200 ملي، بيجي التريتمنت والشامبو مع بعض. انا اشتريته من سمير ويليام في مصر الجديدة، عندهم فرع كمان في المهندسين. ده محل بيبيع مستلزمات الكوافيرات، وعنده ميك اب وبرفيومز، وعنده كل حاجة تخص التجميل يعني. سعره 550 جنيه. ايه كمان الوقت تقريبا اللي هتاخديه عقبال ما تحطي ما تغسلي شعرك لغاية لما تخلصي اخر مرة في البيبيليس، تقريبا بيكون ساعتين، ساعتين ونص. هو ده الوقت اللي محتاجاه تقريبا عشان تعملي شعرك كله. بس كده. وفي ملحوظة عايزة اقولها، لو عايزة تعملي صبغة اعمليها بعد الكرياتين مش قبل الكرياتين. ما تقوليش اعمل صبغة وبعدين اعالج بكرياتين، لا، لان هو بيفتح الصبغة درجتين تقريبا، فتح لون شعر درجتين. فعشان ما بوظيش اللون بتاعك، اعملي بعد لما تغسلي شعرك، ابتدي حطي الصبغة واعمليها. مش هيأثر عليه في حاجة، بالعكس بقى هيبقى اللون اللي انتي اللي اخترتيه هيطلع مظبوط. في ملحوظة كمان، ممكن لما بتغسلي شعرك اول غسلة بتحسي ان هو لسه كأنه عليه نفس ملمسه وهو عليه الكرياتين بسيط شوية كده، لكن
ما تقلقيش، بعد غسلتين تقريبا هتلاقي عادي خلاص ملمس شعرك طبيعي جدا، والنتيجة فعلا بتبقى هايلة. وبيطري الشعر جدا وبيديله لمعة جميلة، ولو عندك تموجات بيفردها. بيفضل تقريبا في الشعر من 3 ل6 شهور على حسب انتي بتحافظي على شعرك ازاي وتستخدمي شامبوهات ايه. هو كده كده زي ما قلت معايا الشامبو بتاعه 200 ملي برضو، يعني تقريبا بيكفي تقريبا 3 شهور ماكسيمم 4 شهور. لان هو كمية منه صغيرة بترغي كويس يعني. وبعد لما يخلص مفروض تستخدمي بقى شامبوهات تكون مناسبة للكرياتين، سواء بقى شامبوهات اطفال، في ماركات بتبقى عندها شامبوهات برضو مناسبة للكرياتين. ده كان كل حاجة عن تجربتي مع الكرياتين بلس. بجد انا يعني مبسوطة جدا من النتيجة اللي باخدها من المنتج ده. عجبني قوي، فحبيت ان انا اشارككم التجربة دي، ويا رب ان شاء الله يعجبكم الفيديو وتكونوا استفدتوا منه. وان شاء الله اشوفكم فيديوهات تانية. ولو ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لايك وسبسكرايب للقناة علشان يوصلكم كل حاجة جديدة اول باول. اشوفكم قريب ان شاء الله. باي باي.